الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. تحياتكم الله جميعا أيها الإخوة الفضلاء وأيها الأخوات الفاضلات، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يجمعنا في الدنيا على طاعته وفي الآخرة في جنته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. بالفعل لقد وصلنا حق الزوجة في اللقاء الماضي، وبدأنا به تأدبا منا لأمر نبينا صلى الله عليه وسلم استوصوا بالنساء خيرا. ونحن اليوم على موعد مع حق الزوج، ويجب على كل زوجة مسلمة أن تفتح قلبها قبل أن تفتح أذنها لتتعرف على حق زوجها عليها إن كانت تريد رضوان الله عز وجل عليها في الدنيا والآخرة. فسفينة الحياة الزوجية التي تفض بحر الحياة بسكينة وهدوء يقودها حتما زوج صالح، وتقف وراءه وإلى جنبه في آن زوجة صالحة عاقلة. بل دعني أؤكد أن السكن والاستقرار والأمن النفسي وراحة البال وراءه زوجة صالحة عاقلة وفية عرفت حق الله سبحانه وتعالى، وعرفت حق النبي صلى الله عليه وسلم، ثم بعد ذلك عرفت حق زوجها. فأعظم حق وأول حق للزوج على زوجته كما تحدثنا في اللقاء الماضي هو أيضا أن تكون الزوجة حسنة الخلق والعشرة مع زوجها. فحسن الخلق من الزوجة بلسم يداوي كل الجراح، ودواء بكل داء يصيب الحياة الزوجية من آل لآخر. الكلمة الطيبة، الجانب اللسان عن الكلمة البذيئة، الكف عن الجدال والمراء والمناقشة الصاخبة بصوت مرتفع، الكف عن العناد، الكف عن تفسير طلبات وأوامر الزوج بسبب أو بدون سبب. هذا حسن العبرة. وإلا فما قيمة جمال المرأة، وما قيمة شهاداتها العلمية، وما قيمة نسبها إن كانت ذات نسب، إن كانت لا تحسن المعاملة مع الزوج، إن كانت لا تحسن الخلق مع الزوج. والنبي صلى الله عليه وسلم يعلمنا كما في الحديث الصحيح الذي رواه الترمذي وابن حبان وغيرهما من حديث أبي الدرداء قال صلى الله عليه وسلم: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق. ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن وكذلك المؤمنة. فكل حكم للرجل هو في نفس الوقت حكم للمرأة المسلمة ما لم يكن دليل خاص يبين أن هذا الحكم للرجل وحده أو للمرأة وحدها. فما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق. وفي الحديث الذي رواه أبو داود وابن حبان وغيرهما بسند صحيح من حديث عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. فأول حق للزوج على زوجته أن تعامله معاملة كريمة، أن تحسن عشرته، أن تحسن التخاطب معه، أن تحسن الرد عليه. فقد تعد الزوجة حق البيت كما تفضلت، ولا يجد الزوج في بيته سكينة ولا سكنا ولا راحة ولا هدوءا، لأن الزوجة تعد عليه خطوة هذا البيت بردودها، بسوء خلقها، بلسانها. فاللسان خطير. بربما تتقدم الزوجة لتعتبر كما سأبين إن شاء الله تعالى، لتعتبر الزوجة تعتبر بأسلوب منفس، تعتبر له بأسلوب يستشعر فيه الزوج الكبرياء والخيلاء، وإنها لا تريد أن تتنازل أبدا، وتتعامل معه كأنها تتعامل مع شخص غريب، تتعامل مع ند أو نظير أو مثيل أو شبيه لها، وهذا لا يجوز أبدا.
فأول حق للزوج على زوجته أن تعامله معاملة كريمة طيبة، وأن تكون حسنة الخلق حسنة العشق. نعم. طيب فضلتك احنا دلوقتي في عصر يعني الاشياء كترت قوي، والتلفزيونات والدش والموبايلات والمظاهر الحياه الصاخبه وكده يعني. اكيد الحاجات دي كلها بتبقى مغريات للمراه، وتبقى نفسها تبقى توجد لها يعني الزوج يوفر لها الاشياء دي، والزوج بيلاقي في الفتره دي ان المراه يعني بتضغط عليه ضغط جامد. نعم. الرضا، والرضا كنز شديد، ولن تشعر الزوجة بالسعادة ولا بالراحة مع زوجها إن كان فقيرا أو متواضعا في جماله أو ماله أو وجاهته أو جاهه أو علمه. لن تشعر الزوجة بالسعادة ولا بالطمأنينة إلا بالرضا. فالرضا كنز ثمين، وهذا من حق الزوج على زوجته. فالأيام دور، الأيام دور تتغير. كم من زوج كان غنيا فأصبح فقيرا، وكم من زوج كان قويا فأصبح ضعيفا، وكم من زوج كان صحيحا فأصبح مريضا. فالمرأة الزوجة الصالحة إن علمت يقينا أن كل شيء بقدر، وتضرعت إلى الله سبحانه وتعالى أن يرزقها الرضا، ورضيت بما قسم الله عز وجل لها، فإن النبي صلى الله عليه وسلم يقول كما في الحديث الذي رواه مسلم من حديث عبد الله بن عمر أنه صلى الله عليه وسلم قال قد أفلح من رزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. قد أفلح من رزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. القناعة كنز لا يفنى أبدا، والرضا كنز لا يفنى. فلا تنظر الزوجة إلى ما من الله عز وجل عليهم من أموال وإمارات ووجاهات، فهذه أرزاق قسمها الله بين خلقه وبين عباده بحكمته وعدله سبحانه وتعالى. لذلك يأمرنا النبي صلى الله عليه وسلم حتى لا نشعر بشيء من الهم والحزن، يأمرنا أن ننظر في أمر الدنيا إلى من هو أسفل منه، ويأمرنا أن ننظر في أمر الدنيا إلى من هو أعلى منه. فقال صلى الله عليه وسلم كما تلقى في حديث من حديث أبي هريرة: انظروا إلى من هو أسفل منكم في أمر الدنيا، وانظروا إلى من هو أعلى منكم في أمر الدين، فإنه أجبر أن لا تزدروا نعمة الله عز وجل. فالمرأة الزوجة الصالحة لا تنظر إلى من آتاها الله سبحانه وتعالى لتشعر بالسعادة، فالرضا يذهب الهموم والأحزان والآلام، بل ويوسع العيش إن كان العيش ضيقا، ويوسع البيت إن كان البيت ضيقا. لا أقصد المعنى المادي، وإنما أقصد المعنى المعنوي. فالسعة والضوء لا تكون في المكان، وإنما تكون في الصدور. إذا شعرت الزوجة بالرضا وبالطمأنينة ورضيت بما قدم الله عز وجل لها، عاشت في زوجها مع سعادة، وشعر الزوج هو الآخر بسعادة غامرة مع زوجة راضية مرضية تقبل أي شيء ولا تدفعه دفعا إلى الحرام من أجل أن يأتي لها بكل ما تحتاج إليه من رغبات، وإن كانت هذه الرغبات خارجة على قدراته وعلى طاقاته من النفقات. فكم من زوجة تدفع زوجها إلى الحرام، كم من زوجة تدفع زوجها إلى الحرام من أجل أن يوفر لها المال ليأتي لها بكماليات قد تحتاج إليها. وكم من زوجة تحول بين زوجها وبين الحرام برضاها وقناعتها وبغضها للحرام، وتقول: يا أبا فلان اتق الله فينا، لا تدخل علينا الحرام أبدا، فإن الحرام يدخل إلى الحلال ببعثره ولو كان قليلا. وفرض الزوجة بما قسم الله عز وجل، فتعيش سعيدة آمنة مطمئنة، ويعيش الزوج والآخر في غاية السعادة والرضا مع هذه الزوجة التي تذوقت طعم الرضا وحلاوة الرضا. فالرضا يوسع العيش إن كان ضيقا. فانظروا أيتها الزوجة إلى من حرم من الزوج، إلى من حرم من الأولاد، إلى من حرم من البيت، إلى من حرم من الصحة والعافية. فما دام الله سبحانه وتعالى قد رزقك زوجا
وقد رزقك بيتا يؤويك، وقد رزقك أولادا. فاحمد الله سبحانه وتعالى على هذه النعم التي حرم منها كثير من الناس. وقال الله عز وجل: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. فالزوج يعيش سعيدا غاية السعادة، وتستطيع الزوجة أن تفتح قلب الزوج، بل أن تملك قلب الزوج إن أشعرته بأنها راضية بما قسم الله سبحانه وتعالى، والرضا بقضاء الله وقدره من أعظم نعم الله سبحانه وتعالى على الزوج والزوجة على السواء. وأصول الرضا أن يقول العبد للرب سبحانه: يا ربي إن أعطيتني قبلت، وإن منعتني رضيت، وإن تركتني عبدت، وإن دعوتني أجبت. أيوة الله كل خير. طيب فضيلتك، يعني الرسول صلى الله عليه وسلم أخبرنا أن أكثر أهل النار هم النساء. ليه؟ لأنهم يكفرن العشير. فحضرتك وضح لنا يعني إيه يكفرن العشير؟ الوفاء، ما أحلى الوفاء وما أجملها وأروعها من كلمة. فهذا هو الحق الثالث للزوج المسلم على زوجته المسلمة، أن تكون زوجته وفية. فقد يصير الزوج كما ذكرت الغني فقيرا، وقد يصير الزوج قوي ضعيفا، وقد يصير الزوج الصحيح مريضا، يذهب مرضه وتذهب همومه وأحزانه وآلامه. إذا وجد زوجة وفية تقف إلى جواره لا تنسى ما كانت تعيش فيه معه من نعيم أو في نعيم، لا تنسى النعيم الذي كانت تعيش فيه مع هذا الزوج، تشعره بأن الأيام دول، تبين له أن الدنيا إلى زوال. وكما أنعم الله عز وجل علينا فما يختبرنا، والله سبحانه وتعالى قال: ونبلوكم بالشر والخير فتنة. والله سبحانه وتعالى يقول: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. تذكره بأن المال ظل زائد وعية مسترجعة، وما دام ربنا سبحانه وتعالى قد من علينا بنعمة الدين ونعمة الإيمان ونعمة الأولاد، وما دام الله عز وجل قد من عليك بقلب حي وبلسان ذاكر وبقلب شاكر، وما دام الله عز وجل قد رزقنا الرضا ورزقنا زوجا ما بخل عليه يوم أن أعطاه الله. كل هذه المعاني تحول ألم الزوج العضوي والنفسي إلى راحة، يشعر أنه فعلا في هذا البيت في واحة الغناء، يستشعر قيمة الوفاء وعظمة الوفاء. إذا رأى في هذه الهموم والأحزان زوجته وفية له، لا تتنكر لفضله، لا تتنكر لعطائه، لم تنسى قوته يوم كان قويا، لم تنسى غناه يوم كان غنيا، لم تنسى رجولته وفضولته. وإن حدثه المرض الآن لم تنسى كل هذا، فترد الزوجة بهذا الوفاء لزوجها كل معنى جميل، تذكره بكل المعاني الجميلة، ويستشعر الزوج أصالة هذه الزوجة. لذلك يحصن أي زوج ويقسم ظهر أي زوج إن كان كريما مع امرأته، سخيا في كل شيء، في كل لون من ألوان الحياة، ما دخل عليها بشيء. فإن تبدلت الأيام وتحول الغنى إلى فقر والقوة إلى ضعف والصحة إلى مرض، فيرى امرأته هي الأخرى قد تحولت مع هذا التحول الخطير، فتكون الخاطمة قد يتأثر الزوج بكل ما سبق بقدر ما يتأثر إذا تغيرت زوجته إلى الأخرى، فتنسى كل صور الإحسان. انظر إلى هذه الصورة التي تناقض تماما صورة الوفاء، فلا يشعر الرجل والزوج بشيء من الأمان، ويفقد الثقة في كل شيء، لأنه لم يجد هذا الوفاء وهذه الثقة في أقرب الناس إليه، في من منحها كل ما يملك من حب ووفاء وعطاء وسخاء ورجولة وبذل.
فتنكروا له وتنسى كل شيء. انظر بهذه النظرة لحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين من حديث زيد قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال إني رأيت النار ورأيت أكثر أهلها النساء. قالوا لما يا رسول الله يكفرن بالله؟ قال بل يكفرن العشيرة ويكفرن الإحسان. فوجد من أحبابنا الذين ينظرون إلى الأحاديث النبوية نظرة عقلية متفردة أن ينظروا إلى هذا الحديث من هذا المنظور. وأود أن لو خاطب كل واحد منهم نفسه بهذا الخطاب الذي ذكرته ماذا يقول لو أعطى امرأته كل ما يملك ولم يبخل عليها بشيء، وفي لحظة من اللحظات لما تداولت به الأيام وتحول بينه إلى فقر وقوته إلى ضعف وإلى آخره، ورأى امرأته الأخرى تتنكر له وتنسى كل صور الإحسان التي بذلها إليها قبل ذلك. أرجو أن ينظر إلى حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا المنظور حتى لا يرد أحد حديث رسول الله بمجرد النظرة العقلية المجردة. يذكرن العشيرة ويذكرن الإحسان. فالمرأة التي تذكر العشيرة وتذكر الإحسان امرأة لم تتب بعد الوفاة ولم تعرف شيئا عن الوفاة، وإن لم تتب إلى الله سبحانه وتعالى فهذا مصيرها الذي أخبر عنه سيدنا رسول الله وهو الصادق الذي لا ينقص عن الهوى. ليه يذكرن العشيرة ويذكرن الإحسان؟ قال إذا أحسنت إلى إحداهن الزهرة ثم رأيت منك شيئا قالت ما رأيت منك خيرا قط. إنه خلق قبيح جميل يقسم ظهر أي زوج كما ذكرت، لكن إذا رأى الزوج زوجته وفية كريمة صاحبة عقل سليم فإنها تذهب آلامه وتضمد الراحة وتذهب أحزانه. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا جميعا الوفاء. طيب في أزواج كثير جدا بيفهموا إن طاعة الزوجة تبقى عمياء في كل ما يطلبه الزوج حتى ولو كان يعني في معصية الله سبحانه وتعالى. هل الزوجة ليها حق إنها تبقى ليها رأي وتبقى ليها استشارة وكده يعني؟ نعم، طاعة الزوجة لزوجها واجب عليها وهو حق مطلق للزوج ما دام لم يأمرها الزوج بمعصية الله جل وعلا. لكن ذكرت أن الحياة الزوجية تنبني على المودة والرحمة، فيجب على الزوج في المقابل إذا أمر زوجته أن يأمرها بأسلوب هذا بالخلق الذي تعلمناه من رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأنا أقول شتان بين زوج يطلب من زوجته ما يريد بأسلوب يجبر به الزوجة أن تفعل له ما يريد، وبين زوج آخر يصدر الأوامر لامرأته وكأنه يسوق أمامه أمة من الإيمان. فلا تقبل الزوج، فينطلق الزوج ليشكو زوجته بعد ذلك. لكنني أقول بأن طاعة الزوجة واجب على الزوجة وحق للزوج على زوجته ما لم يأمرها بمعصية الله. وأود أن أهمس في آذان أحبابنا من الرجال والأزواج وأقول الزوج العاقل هو الذي يعلم الوقت الذي يأمر فيه زوجته فتطيع. اختر الوقت، فدي مسألة في غاية الأهمية. لا تأتي في وقت ترى فيه الزوجة غاضبة ومنفعلة ثم تصدر لها الأوامر افعل كذا وكذا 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 وإلا فأنت قال اسلوب لا يمكن على الإطلاق أن يضمن الحياة الزوجية السعادة والأمن والهدوء والاستقرار. مرتبما ينشغل الزوج على امرأته لأسهل الأسباب. وأود أن أحذر بأن أخطر ما يحدث في كثير من بيوت المسلمين أن يشهر الزوج سوف الطلاق لأي خطأ ولأي تقصير من الزوج. فالزوجة يجب عليها أن تدع زوجها على أمرها بمعصية الله سبحانه وتعالى. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول كما في الحديث الصحيح الذي رواه ابن حبان والطبراني وغيرهما من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال صلى الله عليه وسلم إذا صلت المرأة خمسها وقامت شهرها
وحصلت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها يوم القيامة ادخلي من أي أبواب الجنة شئت. الله. خلينا نشرح حديث ثاني لجلاله وجماله. فلتستمع أيتها الزوجة الفاضلة، استمعي لسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا صلت المرأة خمسها حافظوا على الصلاة، يأخذ إليها الصلاة لأي سبب ولو كان لإعداد طعام الزوج، لا، فحق الله عز وجل مقدم على حق الزوج. لا ينبغي أن تعتذر الزوجة بتأخير الصلاة بدعوى أنها تعد طعام للزوج ولا الأولاد، لا، فلتقدم حق الله سبحانه وتعالى. إذا صلت المرأة خمسها وقامت شهرها ما لم يكن عندها عذر شرعي معلوم، وقامت شهرها وحصنت فرجها حذرت نفسها من الوقوع والعياذ بالله فيما يغضب الله جل وعلا، وحصنت فرجها وأطاعت زوجها أي غير معصية الله، قيل لها يوم القيامة ادخل من أي أبواب الجنة شئت. ومن أعظم صور الطاعة التي يجب على الزوجة المسلمة أن تحققه لزوجها إذا أمرها أن تأتيه لفراش زوجها. كم مرات والشكاوى والاتصالات والأسئلة يشكو فيها كثير من الأزواج الزوجات لامتناع الزوجات عن الفراش. قد تتجنب الزوجة على زوجها بالامتناع وهذا حرام، قد تمتنع لتجبر الزوج على أن يفعل لها أمرا تريده أو على أن يأتيها بغرض طلبته منه، هذا حرام، لا يجوز للزوجة المسلمة أن تفعله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم أي امرأة دعاها زوجها إلى فراشه فأبت باتت والذي في السماء غاضب عليها حتى يرضى عنها زوجها، حتى لو كانت قريبة مثلا. هذا أمر وهذا يعني تدخل جميل ومداخلة هادفة. وأود أيضا أن تبينها للزوج، فإن كثير من الأزواج قد لا يعذر امرأته لأي سبب، وهذا أيضا من الظلم. فينبغي على الزوج المسلم أن يكون عاجلا منصفا. إذا رأى الزوج امرأته مريضة بالفعل لا تتعذر لتجلل أو لأي أمر من الأمور التي ذكرت، إنما هي تمتنع لأنها لا تستطيع ذلك، فيجب على الزوج أن يعمر امرأته ويجب على الزوج أن يرحم امرأته. وقد بينت أن الحياة الزوجية تنبني على المودة والرحمة، على الحب والرحمة، فإذا زادت وقت الحب فتبقى الرحمة لتظل سماء البيوت لتستمر الحياة، فيرحم الزوج زوجته وترحم الزوجة زوجها. لكن لا ينبغي للزوج أن يقف لامرأته كما نقول عن وحده، لا، ليست هذه هي أخلاق الرجال، فضلا عن أخلاق الأزواج المسلمين الصالحين الذين ينطلقون في حياتهم الزوجية بامتثالا لأمر رب العالمين ولأمر سيد النبيين صلى الله عليه وسلم. فمن أعظم حقوق الزوج على زوجته أن تطيع الزوجة المسلمة زوجها في كل ما يطلبه منها ما لم يأمرها بمعصية الله سبحانه وتعالى بالضوابط والشروط التي ذكرت بعضها الآن. هي حضرتك يعني احنا قلنا ان لازم الزوجة تطيع الزوج في غير معصية. طيب في غير معصية حدودها لحد فين؟ نعم. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في الصحيحين من حديث ابي هريرة رضي الله عنه: لا يحل لامرأة أن تصوم إلا بإذن زوجها، والمراد بالصيام هنا صيام النفس وليس صيام الفريضة. لا يحل لامرأة أن تصوم إلا بإذن زوجها، ولا يحل لها، لا يحل لامرأة أن تصوم إلا بإذن زوجها، وأن تدخل بيته إلا من يريد. لا يحل للزوجة أن تدخل أو أن تأذن في بيته إلا لمن يريد الزوج فقط. فطاعة الزوجة لزوجها مطلقة في غير معصية الله سبحانه وتعالى. يعني إذا خرج الزوج من امرأته معصية، بمعنى ودعني أن أوضح في جزئية الفراش مثلا، فانطلب أن يأتيها في غير ما أمر الله عز وجل، فالفرق
وعصيانها له ليست معصية للزوج لأنها طاعة لله سبحانه وتعالى. إن طلب الزوج من امرأته أن تعلي جسدها فالفرق ورفضها ليس معصية للزوج بل هو طاعة لله جل وعلا. حتى لو هيهددها بالطلاق هذه مسألة ينبغي على الزوجين أن يعرض هذه المسألة بعينها على رجل من أهل العلم ليقدر المسألة تقديرا دقيقا وليوازن موازنة دقيقة بين المفاسد والمصالح وتكون الفتوى هنا فردية وليست جماعية. فنحن نتكلم بصفة عامة أنه لا يجوز أبدا للزوج أن يطلب زوجته بمعصية الله ولو عصت الزوجة زوجها في هذا الأمر الذي هو مخالف بأمر الله ورسوله فليست بذلك عاصية لله ولا عاصية لزوجها إنما هي مطيعة لله ورسوله صلى الله عليه وسلم. ومن صور الطاعة أيضا إن غضب الزوج قد يغضب كثير من الناس نغضب جميعا. فمن صور الطاعة للزوجة الوفية إن كان الخطأ منها وكان هذا الخطأ سببا في غضب الزوج أن تعجل وأن تبادر بالاعتذار بأسلوب جميل يعني يستشعر منه الزوج أن أتت والندم الحقيقي لا يستشعر فيه الكبرياء والاستعلاء لا يستشعر فيه أنها تريد أن تحصل حصلا فقط لكن لا يعنيها أن يرضى أو لا يرضى. هذا ربما يغضب الزوجة غضبا يفوق غضبا بالأرض. فإن كان الخطأ من الزوجة وكان هذا الخطأ سببا في غضب الزوج فلتبادر الزوجة بتواضع ورفق. هذا زوجك أقرب الناس إليه. ربما لا تستطيع المرأة أن تتجرد من ثيابها أمام أمها بعد الزواج وأمام أبيها لكنها تعطي كل شيء وكل ما تملك لزوجها. وهذا هو الذي قال الله فيه هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. هذا هو الميثاق الغليظ بين الزوج وزوجه. فالعلاقة الزوجية علاقة لا يستطيع عالم مهما نظر من الجلالة والسبب والصفاحة والبيان أن يجسدها لأنها علاقة في غاية السمو في غاية الرقة. فالزوجة إن أخطأت وأغضبت زوجها تبادر بالاعتذار بأسلوب رقراق جميل يستشعر منه الزوج فعلا أن الزوجة حزينة لما بدر منها. طيب إذا كان الخطأ من الزوج نفسه أنا أتصور أن الزوجة العاقلة المسلمة إن أخطأ الزوج لا تعاتبه في وقت غضب لأنها ستفهم القضية مرتين لكن تنفصل بمعنى أن تترك له المكان أن تخرج من الغرفة التي دار الحوار فيها تشتد وأخطأ الزوج في هذه الكلمات في حق زوجته فلتنظر المكان والتنظر قليلا. وأنا على يقين أن الزوج إن كان مسلما منصفا عاقلا بعد قليل جدا لأن المؤمن سريع الغضب سريع الرضا. نعم المؤمن سريع الغضب سريع الرضا يغضب سريعا ويرضى سريعا. سرعان ما يرجع هذا الزوج المسلم الوفي العاقل إلى زوجته بكلمات رقيقة تمشي يا أم فلان تمشي. وإن عاد الزوج مضطرب وهي لا تعرف السبب. الزوجة العاقلة هي التي لا تتعمد ولا تلح على زوجها لتعرف سر غضبه. في ايه؟ حصل ايه؟ ايه اللي حصل في الشغل؟ هذه الأسئلة ربما تزعجه وتغضبه بل وربما تكون هذه الأسئلة بهذا الطرح سببا جديدا من أسباب غضبه وانفعاله على زوجة مرة أخرى. لم تتعلم الزوجة المسلمة العاقلة من أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها يوم عاد إليها سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يرتعد ويرتعد جسده يذكرون بعدما عاد من الغار ونزل عليه جبريل يقول كلمات السماء اقرأ فرصة فلم تتكلم حتى استيقظ رسول الله صلى الله عليه وسلم من نومه وهدأت نفسه واستقرت جوارحه وبدأ يقص هو عليها ما حدث. فردت عليه الزوجة العاقلة لتهدئ من روعه ولتطمئن قلبه كلا يقول إني خفيت على نفسي خديجة تقول له كلا والله لا يخزيك الله أبدا.
والله لا يخزيك الله أبدا. فخديجة رمز الوفاء وسكن سيد الأنبياء. يجب على كل مسلمة أن تتعلم من هذه القمة الشامخة ومن زوجات رسول الله صلى الله عليه وسلم ومن الصالحات في كل زمان وفي كل حين. وأمة النبي أمة مرفوعة لا تخلو أبدا من هذا الفضل ومن هذا الخير من الرجال والنساء الصالحات القانتات المؤمنات. فالزوجة إن كانت لا تعرف سر مرض زوجها فالفضل قليلا حتى إذا هدى سيبدأ هو بنفسه لأنه في أمام الحاجة إلى من يخاطبه وإلى من يحدثه. يريد أن يتحدث مع نفسه وأنت نفسه أنت نفسه. إن تشعر الزوجة في زوجته العقل وسداد الرأس يأنس جدا بالحديث إليها بل ويخرج لها كل ما في جوفه وكل ما في صدره ويردها همومه وأحزانه وأشجانه وآلامه لأنه ينتظر منها الكلمة الوقورة الهادئة الهادفة التي تبدل كثيرا من أحزانه وهمومه وآلامه. تصور لو أن زوجا حدث بينه وبين رجل في العمل إشكال وعاد إلى زوجته وهو مهموم ودخل إلى فراشه فصمت واستقبلته الكلمات الطويلة والسلامة الحالية أرجو الله أن يكون خيرا وتركته حتى ينام ثم استيقظ من نومه فوجدها قد أعدت له طعاما وأعدت له شرابه الذي يحب أن يشربه ثم جلست إليه وقد هيأت نفسها بكوزها الجميل وبجلدها الجميل وجلست إلى جواره في لحظات تشعر فيها أنه قد استقر وقالت له يا أبا فلان ما لي أراك مهموما ما لي أراك حزينا. فيبدأ الزوج في إخراج كل ما عنده هذه وجود الطاعة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزق الأزواج والزوجات الطاعة إنه ولي ذلك والقادر عليه. آمين آمين. طيب حضرتك لو الزوج مثلا في مشاحنة مع أهل الزوجة وطلب منها أنها ما يخشوش بيها هنا في بعض يجب على الزوجة في هذه الحالة أيضا أن تطيع زوجها ولو وجد الزوج من زوجته الطاعة بالصورة الوجودة المشرقة التي ذكرت سيتغير حتما إن شاء الله. لكن لا يجوز للزوج في هذه الحالة أن يمنع زوجته من أن تذهب إلى أهلها إن امتنعه عن زيارة أهلها. فليس من حقه أن يحول بينها وبين أهلها لأن هذه قطيعة رحم ولا يقبل الزوج المسلم لنفسه أبدا أن يكون خاطئا له. نعم جزاك الله كل خير. طيب في شكوى دايما يعني أزواج بيقولوا إن مش دي الزوجة اللي أنا زوجتها كانت الأول شكلها حلو وريحتها طيبة ولطيفة لما اتجوزنا لقيتها حاجة ثانية خالص. هذا أيضا من أعظم حقوق الزوج على زوجته أن تكون الزوجة على طول الخط متجملة متطيبة فالأنوثة والزينة والطيب ينحاز بحقوق الزوج على زوجته. وقد ذكرت أن الزوجة قد تقول خلاص ما فيه زوجها يوصل فيه لا حروف حتى ولو لم يطلق سينظر الزوج سيصير فعلا سينظر الزوج. فكم من الأزواج يشكو بالفعل فتصور الزوجة أنه بمجرد أنه صار زوجا ولا يحتاج إلى أن تتزين له وتتطيب وتتجمل. وبالفعل ترى كثيرا من المسلمات لا تضع الزينة ولا تضع الطيب إلا إذا أرادت أن تخرج ولا حول ولا قوة إلا بالله. وإذا ما جلست مع زوجها في البيت لا يراها دوما إلا بثياب المطبخ أو بثوب عادي تنبعث من كل شبر فيه رائحة الثوم ورائحة البصر فكأنه الزوج مع أن المرأة قد جلدت أصلا على حب الزينة. أو من ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. جلدت المرأة من هذا السن على حب الزينة على حب الجمال. فالأنوثة في المرأة أمر فطري حب الزينة في المرأة أمر فطري. فتصور أن تعكس المرأة هذه الفطرة فلا تتزين لأقرب الناس إليه الذي يجب عليها أن تتزين له في كل وقت محيط. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول إن الله جميل يحب الجمال. قد تقول لي زوجة الآن يا أخي أنا لا أملك الثياب ولا أملك البرفانات والعطور وأنا امرأة فقيرة. أقول يا أختان والله ما كانت الزينة والجمال بهذا الصراط
قد تظهر الزوجة لزوجها بثوب متواضع لا يزيد ثمنه عن 20 جنيها، لكنه جميل، ثوب مكوي معطر مطيب يظهر جمالها، تظهر بالتسريحة جميلة تظهر جمال وجهها، تضع أي لون من ألوان الطيب وتقبل على زوجها برائحة جميلة لفمها لجسدها لشعرها لزوجها. يعني يشعر الزوج دوما بالانجذاب إليها، لكن إذا نظر الزوج إلى زوجته فرآها لا تعيره اهتماما، لا تهتم بشيء ولا بكل ولا بتسريحة شعر، فالتفت الزوجة تماما أنه سيخبر البيت وسيفر من البيت، وهي تعلم يقينا أنه سيخرج إلى الشوارع والطرقات ليرى فتنا بكل أشكالها وألوانها، فلا تلومن الزوجة حينئذ إلا نفسها إن وجدت حد الزوج قد تغير، ولتفتش هي عن الأسباب الحقيقية التي جعلت زوجها قد يتغير، التي جعلت زوجها يتغير. نسأل الله عز وجل أن يرزق أخواتنا الفهم لهذه الجزئية، فإنها من أكثر الأسباب التي تعكر التقليد. حافظتك يعني دلوقتي بتلاقي إن كل الأزواج الجداد عندهم قضية خطيرة جدا، وهو الصراع القائم بين أم الزوج والزوجة. الزوجة دايما بتحس إن الأم هي المسيطرة على الزوج، والأم بتبقى حاسة إن ابنها الزوجة امتلكته، ويبقى في صراع قائم وتدخل لمرحلة قطع الرحم حتى مع يعني الزوج مع الأهل. يعني كما بينا أن من حقوق الزوجة على زوجها أن يكرم الزوج أهل الزوجة، فمن حق الزوج على زوجته أن تكرم الزوجة أهل الزوجة حق، ولا ينبغي أبدا للزوجة المسلمة أن تكون فتنة على زوجها، وأن تكون سببا في أن يقطع هذا الزوج رحمه، وأن تكون له في كل لحظة من اللحظات أمه أبوك إخوانك أهلك، لا ينبغي أبدا للزوجة المسلمة أن تكون كذلك. وفي المقابل لا ينبغي للزوج أن يظلم زوجته لصالح والديه أو لصالح أهله إطلاقا، فيجب على الزوج أن يعطي كل ذي حق الحق، أن يعطي حق والديه بعدل وإنصاف، وأن يعطي حق زوجته بعدل وإنصاف، فلتكرم الزوجة أهل الزوج. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول كما في الحديث الذي هو الحاكم والتذكار سند الحسن حديث عائشة قالت يا رسول الله أي الناس أعظم حقا على المرأة؟ قال زوجها. عاوز الزوجة تخلي منها جدا من الحديث ده ومن الحقوق دي. قالت عائشة رضوان الله عليها تريد أن تعرف الحقوق والرجلات، فقال يا رسول الله أي الناس أعظم حقا على المرأة؟ قال زوجها. قالت يا رسول الله وأي الناس أعظم حقا على الرجل؟ قال أمه. قال أمه. فالزوجة المسلمة لا ينبغي أبدا أن تجعل من نفسها جدا، لهذا ستكشف الحياة سيكشف البيت. وربما تزداد المشكلة إن كان الزوج الشاب قد تزوج امرأته في البيت والبيت، هنا تكون المشكلة أكبر. ولكنني أنصح الزوجة في هذه الحالة أن يعقد اتفاقا مع زوجته في غرفتهما، وأن يصير هذا الاتفاق سائدا فصيلا بينهما. اسمحي لي أيتها الزوجة الحبيبة إن دخلت يوما واشتكت أمي، اسمحي لي أن أرضي أمي بكلمات وثقي تمام الثقة أن مكانتك في القلب كبيرة، وأن صمتك في هذه اللحظات يزيد مكانتك وقدرك عنه. ولكن هذا الوعد أو ولتكن هذه الكلمات بمثابة اتفاق، وتعلم الزوجة أن زوجها بهذه الكلمات يريد أن يجرح مشاعرها، إنما يريد أن يرضي أمها. فإذا ما دخل الزوج العاقل الوسيط إلى غرفته مع امرأته فليكن بينهما ما يكون بين زوجين حبيبين وفيين، يحرص كل واحد منهما على أن يكرم الآخر
وعلى أن لا يخرج الآخر، وعلى أن يضع كل واحد منهما الآخر في أعلى مكانه. وبذلك بهذا الوصف الذي وصفته قبل ذلك لكثير من إخواننا وأخواتنا زادت كثير من المشكلات. أما إن دخل الزوج وسمع كلمات قليلة من أمه في حق زوجته فآذت زوجته أمام أمه بكلمات ظالمة متهورة بدعوى أنه يريد أن يرضي أمه ولو على حساب ابن امرأته، فهذا لا يجوز أبدا ولا ليه، وإنما يجب عليه أن يرضي حق والده وأن يرضي حق زوجته بلا إفراط أو تفريط. فمن حق الزوجة المسلمة الوحيدة أن تكرم أهل زوجها كما كان من حقها عليه أن يكرم الزوج والآخر أهل زوجته. نعم. فالصراع قائم دائما ما بين الزوج والزوجة على تربية الأولاد. الزوجة فاهم الزوجة دي تربيتك، اطلع انت مالكش دعوة، انا اللي هربيهم، انت مش عارف تربيهم، لا انت ما تعرفش تربيهم يعني، ويبقى في خلاف قائم دايما قدام الأولاد. يعني هنا هتفق ايه؟ ذكرت أن تربية الأولاد مسؤولية مشتركة تضامنية بين الزوج وزوجته، ومن حقوق الزوج على زوجته أن تهتم الزوجة والأخرى بتربية الأولاد، ولا ينبغي أن تهمل الزوجة في تربية الأولاد. هذه أمانة عظيمة ستسأل عنها الزوجة بين يدي الله. بل دعني أؤكد لحضرتك ولأخواتنا الفضليات أن الأمة هي الأصل، وأن أول من يحط على هذه الجوهرة الخالية على قلب الطفل هي أمه. فالطفل جوهرة غالية وقلبه خالي من كل نقش. أول من ينقش الأم، ولا يجوز الفتة للأم أن تظن أن أمومتها تتمثل في أنها أنجبت أحد وتتخلى بعد ذلك عن مسؤولية الأولاد بالضرب في الأسواق بدون حاجة أو ضرورة أو بالخروج هنا وهنالك، ثم تترك الأم بعد ذلك الأولاد ليتربى الأولاد على كثير من الوسائل المختلفة من وسائل التربية التي لا تضمن لأولادنا أبدا النصح والتوجيه والتربية السليمة الرشيدة. فقد يشعر الولد باليسر مع وجود والده، لأن الوالدين تخلى عن الأولاد، فليس اليتيم من انتهى أبواه وخلفاه في هم الحياة ذليلة. إن اليتيم هو الذي صار له أما تخلت أو أبا مسؤولا. فيجب على الزوجة المسلمة أن تعلم أنها مسؤولية كبيرة عن الأولاد، ويذكرها بحديث رسول الله: والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها. ويذكر بحديث الصحيحين من حديث معمر بن يسار أنه صلى الله عليه وسلم قال: ما من عبد يسترعيه الله رعية يموت يوم يموت وهو غاش لرعيته إلا حرم الله عليه الجنة. وعقارب الساعة تقاربنا بسرعة مذهلة وكاد اللقاء أو أوشك على الانتهاء، لكن اسمح لي أن أذكر بوصية جامعة لأخواتي الفضليات المسلمات. إنها وصية أم عاقلة، إنها وصية أمامة بنت الحارث لابنتها أم إيمانيات بنت عوف الشيباني. قالت هذه الأم العاقلة لابنتها ليلة الزفافها، وقدمت لها هذه الوصية الغالية والهدية الثمينة، فقالت لها: يا بني، لو تركت الوصية لفضل أبد لتركت ذلك، ولكنها معونة للعاقل وتنبيه للغاض. أي بني، اعلمي أنك ستفارقين العشر الذي فيه درجت إلى بيت لم تعرفيه وقرين لم تألفيه، فكوني له أمة يكن لك عبدا، فكوني له أمة يكن لك عبدا، واحفظوا له خصالا 10 تكن لك ذكرا. أما الآية والثانية فالخضوع له بالقناعة وحسن السمع له والطاعة. وأما الثالثة والرابعة فالتفقد لمواطن عينه وأنفه، فلا تقع عينه منك على قبيح ولا يشم منك إلا أطيب ريح. وأما الخامسة والسادسة فالتفقد لوقت منامه وطعامه، فإن تواتر الجوع مذهبه وإن تدريس النوم مظهره. وأما السابعة والثامنة فالرعاية لماله وعياله، وملاك الأمر في المال حسن التدبير وفي العيال حسن التقدير.
وأما التاسعة والعاشرة فلا تفرحي إن كان مغتنما ولا تحزني إن كان فرحا. ما شاء الله ما شاء الله. ما أحوج النساء إلى ما ذكرت وإلى هذه الوصية الغالية لتحيا بيوتنا سعيدة. أسأل الله جل وعلا أن يسعد بيوت المسلمين وأن يملأها لغة وسعادة إنه ولي ذلك والقادر عليه. آمين. أعتقد أيها الأزواج والزوجات بعد ما سمعنا حق الزوج وحق الزوجة أعتقد بقى هتبقى حياة البيت حياة هنية. وإلى اللقاء في حلقة أخرى.